مساء الخير، يا مساء الهنا والرضا والسعادة على أحلى عيلة وأخوات في الدنيا. مساء الخير يا حبايبي، عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير. قبل ما نبدأ الفيديو عايزين نصلي على الحبيب المصطفى. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ما تنسونوش في شير ولايك واشتراك في القناة ودعوة حلوة من قلبكم تسعد قلبي. ربنا يسعد قلبكم يا رب دايما، والضغط على زر الجرس وتفعيل كلمة الكل عشان كل ما انزل فيديو تتفرجوا عليه، واعمل لايك تحضروا معايا فضلا وليس امرا. عايزه لايكات كتير، عايزه دعوة حلوة، عايزة كومنت حلو، ولكم بالمثل. اللهم امين يا رب العالمين. احلى عيلة واخوات في الدنيا. وحشتوني وحشتوني وحشتوني، اقسم بالله من اخر فيديو فات بقالي يومين ما نزلتش حاجة. وحشتوني. هتعملي ايه يا هو؟ هنعمل الغدا مع بعض. هنعمل شوية ملوخية، كان عندي فاضل شوربة وعليها لحمة من اللي انا كنت عاملاه اول امبارح. هنعمل بقى شوية ملوخية، وعندنا رز، وهنعمل شوية بدنجان مخلل مقلي النهاردة جنبيها. يلا بينا نبدأ ونقول بسم الله. بصوا يا حبايب قلبي، دي الشوربة اللي انا صفيتها، ودي بقية الشوربة، عليها بقية اللحمة اللي فاضلة. كده بقى ايه، نغلي الشوربة الجميلة بتاعتنا وننزل بالملوخية. هنا بقى يا حبايب قلبي، هنا ايه، اللهم صل على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. طبعا فرمت التوم زي ما انتم شايفين. نجهز بقى ايه بالملوخية يا حبايبي. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. نجيب التوم يا حبيب قلبي، نحط له بقى معلقه سمنه بلدي محترمه كده. طبعا انا مطيه عليه النار خالص، علشان ايه، الملوخيه اصلا الشوربه لسه هتبدا تغلي. طبعا الملوخيه بتعوز لها كميه توم محترمه زي ما انتم شايفين كده. معلقه على شويه. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. هنا بقى ايه، الشوربه بدات تغلي. ادي يا حبيب قلبي الشوربه بدات تغلي، ننزل عليها بالملوخيه. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا انا قطفتها وغسلتها كويس جدا جدا وصفيتها حلو قوي، وقطعت وخرطتها بالمخرطه. هنا بقى ايه، عليت النار شويه. طبعا انا من الناس اللي ما بحبش الملوخيه الناشفه. في ناس كتير بتحبها، هي حلوه كل حاجه، بس انا ما بحبش الملوخيه الناشفه. بصوا القوام بتاعها جميل جميل جميل. طبعا ريحه التومه طالعه روعه روعه روعه. الحاجه اللي بتتعمل بسمنه بلدي يا حبيب قلبي، طبعا كل واحد بيمشي على قد حاله، تبقى حلوه قوي قوي قوي. طبعا تبقى حلوه في الطعم والريحه. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. وهنا يا حبايب قلبي كده الملوخيه بدات تقلب اهي. وهنا التوم ما شاء الله تبارك الرحمن كده حاجه فاخر من الاخر. نحط لها بقى التومه بتاعتها. ايه رايكم في الشقه الحلوه دي بقى؟
لازم تشهقي في الملوخية. مش لازم، انا طلعت لقيتهم بيعملوا كده. الله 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 الله، ما شاء الله تبارك الرحمن، حاجة كده فلة فلة يا ولاد فلة. قولوا لي بقى ايه رأيكم في الملوخية الجميلة بتاعتي دي. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. طبعا انا حطيت لها التومه، هخليها تقلب قلبه واحده وهاجي قافله عليها علشان ما تسقطش مني. شايفين الجمال يا ولاد؟ شايفين الجمال؟ بصوا يا حبايبي كده قلبت قلبه، خلاص نقفل عليها بقى. طبعا انا شغلتها دلوقتي خالص عشان ما تسقطش. انا عارفين اخلي الغطا بس موارد كده وخلاص. هنا بقى يا حبايب قلبي كده غسلت الباذنجان الجميل ده، هنشفه بقى بالكلينكس كده عشان ما يكونش فيه ميه. من احلى الاكلات بالنسبه لي ست الله يرحمها حبيبه قلبي، كانت تحب الملوخيه دي وجنبها الباذنجان المخلل اللي هو يا المقلي، بس بالاكتر اللي هو المسلوق اللي انا كنت عاملاه معاكم من قبل ده. كانت بتعشق الملوخيه مع الباذنجان ده. فانا اصلا مش من النوع اللي بحب الملوخيه كتير، بس انا عندي لما بعملها لازم بعمل جنبها الباذنجان ده عشان ست حبيبتي الله يرحمها يا رب كانت بتحبه جنبها. روح قلبي، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ده الباذنجان اللي انا كنت مخللاه ده المسلوق يا حبيب قلبي، جميل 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 يا حبايبي. كده اهو ما شاء الله غسلته ونشفته كده زي الفل. نولع بقى النار ونعمل الدقه بتاعته. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. طبعا انا بفتحه بقى من الجنب كده عشان ايه يتحمر من بره ومن جوه. في ناس ما بتفتحوش عادي، بس انا بحب افتحه من الجنب. دلوقتي بقى ايه يتحمر من بره ومن جوه يبقى زي الفل. ده المقلي، وعندي المسلوق اهو، وعندي باقي رز، وعندي عيش. كده نعمة وفضل من عند ربنا. اصلا الصيف مش عايز اكل، الصيف عايز عصاير وفاكهة بس. الصيف عايز عصاير وفاكهة بس يا حبيب قلبي. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. انا اشوف بقى الغطا ده علشان بغطي الحله وانا بقلي عشان ما ايه ما تطرطش زيت. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. مين لسه ما حطش لون زلات لغايه دلوقتي حطوا لايك وصلوا على النبي على افضل الصلاه والسلام. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. هما هيبقوا على مرتين.
انا من عشاق البدنجان يا حبايبي، من عشاق البدنجان. هنا يا حبايب قلبي كنت مقشره توم مع التوم بتاع الملوخيه، ابشره بقى. بصوا عندي المبشره الصغننه الجميله بتاعتي دي انا عاملاها للتوم. دي انا عاملاها للتوم بس، او في مثلا جوز الطيب ببشرها. دي المبشره مخصوصه للحاجات دي بس، ما تنفعش للبصل خالص لانها ضيقه. جبت بقى ليمونه، نملح بقى ايه، ملح وشويه كمون. بس كده عملت توم وملح وكمون وليمون بس، ما بحطش حاجه تاني. اوقات بقى بحط كزبره خضراء، اوقات بحط فلفل حامي، بس ايه جوزي ما بيحبش الحراق، فقلت خلاص اعمله كده بس. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. مين لسه ما حطش للونز لايك لغايه دلوقتي؟ حطوا لايك وصلوا على النبي يا حبايبي على افضل الصلاه والسلام. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. لسه عايش شويه. دلوقتي ده بقى نعمل ايه؟ نغسل المواعين. شوفوا بقى ايه، بس عايزه حاجه بسيطه. انا بحبه يبقى متحمر كويس عشان ما يبقاش متحمر من ناحيه وناحيه لا. خليه دقيقه كمان ولا حاجه وبعدين نطلعه. مين بيحب البدنجان زيي؟ مين لسه ما حطش له لايك لغايه دلوقتي؟ حطوا لايك وصلوا على النبي على افضل الصلاه والسلام. نطلع بقى اول شويه
ادعوا لي بقى دعوه حلوه كده بالله عليكم، واللي ربنا يفتحها عليا، بيت اوسع، مطبخ اوسع، مواعين احلى. ادعوا لي كده الله يبارك لكم، لان بجد بجد الواحد اتخنق وتعب من الخنقه والضيقه اللي الواحد فيها. ربنا يوسعها علينا وعليكم وعلى كل متضايق يا رب. بصوا الحلويات يا ولاد، حلويات حلويات حلويات. حط بقى ايه شويه الفطير، ايه نطلعهم بقى بعدين لما يبرد نمسكه نحشيه بقى. نقلبه بقى ايه شويه تانيين على الجنب التاني. نقلبهم ولسه بقى ايه نسيبهم كمان شويه لانه لسه ما استوش. بقى المواعين اللي انا غسلتها دي زي ما انتم شايفين المطبخ عندي ضيق. الواحد بيغسل المواعين اول باول يا حبايبي علشان ما يتركبش معايا. وهنا كده الباذنجان خلاص. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. شويه باذنجان بقى فله فله، ورد يا ولاد ورد. يا رب وصحة علينا يا رب، يا رب ارزقنا يا رب، يا رب ارزقنا وصحة علينا يا كريم يا رب يا رب. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله.
يا رب افرجها علينا يا رب، يا رب، يا رب ريح قلبنا من كل هم وضيق، ولا تحملنا ما لا نطيق يا رب. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، سيدنا محمد رسول الله. ادي الملوخية يا حبايب قلبي، وادي البدنجان الجميل بتاعنا. شوفوا الجمال يا ولاد، ايه رأيكم في الجمال ده؟ وادي الملوخية بتاعتنا كده خلاص بردت، تغطيها بقى يعني نص تغطية كده. خلاص كده يا حبايب قلبي، كده خلاص خلصت الروتين معاكم النهارده. عملت الغدا معاكم، كان عندي باقي رز، وعملت ملوخيه وخليت البدنجان ده، وعندي باقي لحمه. كده خلاص في الروتين بتاعي معاكم النهارده. ما بحبش اطول عليكم الفيديوهات اكتر من كده. لو عجبكم الفيديو ما تنسونوش في شير ولايك واشتراك في القناه، دعوه حلوه من قلبكم تسعد قلبي. ربنا يسعد قلبكم يا رب دايما، وضغط على زر الجرس وتفعيل كلمه الكل عشان كل ما انزل فيديو تتفرجوا عليه، واعمل لايك تحضروا معايا فضلا وليس امرا. عايزه لايكات كتير، ادعوا لي دعوه حلوه من قلبكم، ولكم بالمثل اللهم امين يا رب العالمين. احلى عيله واخوات في الدنيا. اشوفكم في فيديو جديد ولايف جديد، مع الف سلام، باي باي.